يا بوشيشي. يبا يبا يبا. يما يما. لوك لوك لوك. نو بيقوم. ياها ما عندي طلقات. وين اروح؟ ارجع ارجع. ضربة هيك شوت. اي بلشت راسه وبعدها يتحرك. ياها 12 طلقة. عوف عوف. اركض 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 اركض. اكو باب هنا، باب هنا، هنا مغلق من الجهة الأخرى. نشوف هذا الباب بعدين نروح. ايه ايه وين ايه وين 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 وين. ايه اركض. ايش يموت الطلقة، باقي لي 8 طلقات. ايه راح يموت. اقعد، باخذ 6 طلقات عندي. يبا يبا ايش؟ يبا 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 طلقات اريد. اخذ هذا المنشار، اخذ لك شيء. شنو؟ قبور. يما ادري انا ايش علي بالقبور، افتح هذولي. شنو هذا؟ شو اسمه؟ شاور ما ادري شو اسمه. كل شيء ماكو بالقبور هاي. ايوه ايش؟ زين حطوا لي طلقات، حطوا لي كل شيء ماكو. اظن روحي هنا. هاي هنا لارا. هنا من هو؟ ريز ما ادري. هو مغلق. هذا واحد حاط لي هاي شنو؟ ما ادري شو اخذ. هاي فتحتهم كلهم. ماكو شيء. هذا هنا. واحد. خريطة. طلقات حلو. لا ليش ضيع الطلقة؟ اريد اسحب اقسام. لقد قمت بالغاء القفل. إيه. هذا جيت له من ساعة، كان ما بالجهة الثانية مغلق. حلو. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ مفتاح عقرب. حلو. هاي المجمدة مال الميتين. صورة كنز. شنو هاي؟ هاي الصورة شفت حلو. هذا مفتاح مال اقفاله. شوف هذا مش مطلعين الكرش مالته. هم انزل جوا يا الله، هم انزل جوا. ما اريد انزل جوا. انظر المسدس. خلينا نشوف هذا الكنز. يا لعن جدك يا ابن يا ب. رجليك تبتج. انا نزل لي من فوق. انا جيت منه. خلينا نشوف هذا. شنو؟ شنو؟